وقبل ختام النشرة، في ذكرى إعلان دولة لبنان الكبير عودة بزمن إلى الوراء، أول نشيد وطني رسمي تم إنشاده للمرة الأولى أمام الجنرال جورو على درج قصر الصنوبر، وبقي إنشاده لست سنوات إلى حين إنشاء الجمهورية اللبنانية وتكريس النشيد الوطني الحالي. ولا تزال صورة النشيد القديم محفوظة في أرشيف جامعة الروح القدس في الكسليك من أرشيف جوزيف أدونيس نعمي. النشيد الذي نستمع إليه هو من كلمات الأب مارون غصن، ألحان بشارة فرزان، من توزيع إلي حردان، وإشراف موسيقي لهاروت فازيليا. لبنان لا تفشل عنا، كلنا تقلد ليوم الوغى المهندة. جواتنا لا تكفنا كي تنال سؤلنا، فعش للمدى مهددا. يا أرزة على الغرور أشرقت فحققت من الجنود، أبطالنا بحسرة Thank you.